شاهد ظهور قنوات جديدة على تردد واحد وعلى القمر نايل سات، والتردد حزمة عامة للجميع. ونروح على التفاصيل الخاصة بتنزيل التردد والقنوات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. السلام عليكم أحبائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بحضراتكم في قناتي قناة الفتح سات. أحبائي، ونروح على قائمة الإعدادات حتى ننزل التردد والقنوات. نضغط mount، ومن ثم ننزل على قائمة الترددات، نضغط OK. راح تظهر عندي هاي القائمة، واربع الوان موجودة جوا: احمر حذف، اخضر اضافة، اصفر تعديل، ازرق بحث. وكذلك الالوان نفسها موجودة بالريموت، هم اربع الوان اللي موجودة على الريموت موجودة على التلفزيون او على الشاشة. احبائي، هسه نضيف تردد من خلال اضافة باللون الاخضر، اضغط OK، ومن ثم نزل التردد اللي هو 11938. القطبية والاتجاه عمودي، معدل الترميز 27500، واضغط موافقة وحفظ. نزل عندي التردد هذا. اروح على ازرق بحث، اضغط OK، تنزل عندي هاي القائمة اللي تشوفوها قدامكم. انزل على البحث وانتظر وياكم البحث. احبائي، بعد البحث راح تنزل عندكم 17 قناة، وراح تنزل عندكم وياهن قناتين جديدة. بس اكو ملاحظة بسيطة، ان هاي القناتين احتمال يغادرن هذا التردد، لان سابقا كان على غير تردد قديم وهسه نزل على هذا التردد. حبيت ان اقول لكم الشغلة. احبائي، وصلنا وياكم من نهاية الفيديو، اتمنى نال اعجابكم ورضاكم. لا تنسوا الاعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس فضلا وليس امرا، ليصلكم كل ما هو جديد ودعما للقناة. والى لقاء اخر في فيديو جديد ان شاء الله. دمتم بألف خير.